دونك نشوفو دابا لينونسي ديال ليكزارسيس 9. دونك لينونسي ديال ليكزارسيس 9 تيقول لك on veut cette fois-ci dérouler l'affichage de leur système sur une zone du texte d'un formulaire. يعني شنو خاصنا نديرو لافيشاج ديال واحد الساعة. هاديك الساعة ديال هاد المومون اللي حنا فيها، بحال دابا الا كنا في هاد لو طون هاد 8 ولا 9 ديال العشية ولا شي حاجة، شنو غادي يدير؟ غادي يقولك بأن الساعة اللي نتا فيها فهاد اللحظة هادي مالها هي 9 و15 دقيقة و 23 ثانية ولا شي حاجة كيف بحال هاكا. غير هاد المرة هادي لافيشاج غادي يكون عندي في واحد لا زون دو تكست. الوغ كوم دابيتود نرجعو للدوكيمون HTML ديالنا، دونك نحيدو هادشي هذا enregistré. دونك هذا هو لا زون دو تكست، يعني نحافظ عليه. دونك دابا هذا اكتواليزينا سا مارش، نخلي زون دو تكست ديالي فيد. الوغ شنو غادي ندير هنايا؟ input صحيحة. دونك هنا كيما العادة ديكلاراسيون ديال شي فاريابل، دونك زاد هو لو زون، دونك يساوي داكمنت كيما العادة داكمنت بوينت get element by id هكذا سي سا مارش. دونك زد دونك واش دونك زد بوان فاليو خليها بلاشي مصوبة. دونك عندي هنايا ديجا واحد الاونلود شيك تايم، يعني نحافظ عليها. دونك نقولو هنايا فونكسيون فانكشن باغ اكزومبل فانكشن كتساوي شيك تايم. نكوبي هادي باش منديرش شي خطأ. دونك فونكسيون check time. دونك function check time. الوغ هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نجي كما العادة، يعني نوبليي با اننا خاصنا نديكلاري دوطخ فاريابل. دونك var بحال دابا يكون عندي time واش غير سميتو time، واحد سميتو h يعني hour الساعة، واحد سميتو m يعني minute، واحد سميتو s يعني second. دونك شنو خاصني ندير هنا؟ لينيسياليزاسيون ديالاش ديال كل متغير. بحال دابا تايم شنو كيساوي واحد نيو شنو ديت. هذا عبارة على ايش؟ على اوبجيكت. ديجا قلنا هاديك ديت هي عبارة على واحد لاكلاس، يعني دابا انا فاش كنكون كنقاد واحد سكريبت فممكن انا نكري جوستومون واحد لاباج اللي تكون جافا سكريبت، وهاديك لاباج اشاك فوا فوق ما نعتمد عليها، يعني كنكون اعتمدت على واحد الحاجة اللي كتسمى كلاس، اعتمدت على واحد لاباج اللي فيها واحد السكريبت اللي انا غادي نعتمد عليه. سي بون. دونك قلنا هذا عبارة على ايش؟ على واحد الاوبجيكت، يعني تايم ديالي راه عبارة على ايش؟ على اوبجيكت. وقلنا داك ديت هي عبارة على واحد لاكلاس. الا مشينا لهاديك لاكلاس شنو غادي نلقاو فيها؟ غادي نلقاو فيها سكريبتات اللي كيساعدونا حنايا. وطبعا هادوك السكريبتات سو فورم ديالاش ديال دي فونكسيون او بيان دي ميثود. بحال دابا كتلقى ميثود get hour، كتلقى ميثود get minute، ميثود سميتها get second اكسيتيرا. يعني كتلقى دي فونكسيون بهاد المسميات هادو. داكشي اللي كندير. دونك كنعتمد على ياش؟ على واحد لاكلاس اللي سميتها ديت. دونك هنا غادي ندير لينيسياليزاسيون ديالاش ديال هاش مثلا. دونك هاش شنو كتساوي؟ دونك هاش كتساوي تايم. دونك تايم واحد شويه طويله، دونك ندير جوستومون تي. دونك تي راه هي اختصار ديال تايم سي بون. دونك تي بوان get شنو انا بغيت الساعه get hour هكذا. دونك get hour سي بون. دونك نفتحو الاقواس ديالنا كيف بحال هكا. نوبليي با ان اور خاصهم كيف ما كتبوها في لاكلاس ديالهم حتى حنا خاصنا نكتبوها. هما كتبو get hours بهاد الطريقه هادي، يعني خاصك اوبليغاتوارمون تكتبها بنفس الطريقه. الا عقلتو معايا اليبوك يعني في لي سيونس ايكولي، في واحد لا سيونس اكزاكت كنا ما كتبناش جو بونس داك سكند او بيان مينيت، يعني ما كناش كتبناها كوم الفو، ماشي بنفس الطريقه اللي هما كانوا كتبوها في لاكلاس ديالهم، وكانت كريات لينا جوستومون واحد المشكل. سي بون. دونك خاصنا نكتبو المسميات كوم الفو، يعني لي ميثود كيما كتبوهم هما
او بيان لي فونكسيون كيما تكتبو في لا كلاس ديت خاصنا حنايا نكتبوه. دونك هاش كتساوي تي بوان جيت اور، عندي ام كتساوي تي بوان جيت مينيت هكا. عاوتاني شنو عندي اس يعني السكند كتساوي تي بوان جيت سكند. صامارش سي بون. دونك دابا شنو خاصني ندير؟ خاصني نافيشي يعني خاصني نجي لهنا ونقول له زد. دابا عاد غادي ندير يعني دابا عاد غادي داك زد نقول له ها هي دي لا فالور اللي بغيتك تافيشيها ليا فين؟ في لا زون دو تكست اللي انا حطيتها في واحد المتغير اللي هو زد. دونك زد بوان فاليو شنو كتساوي؟ دونك طبعا كتساوي دونك في الاول شنو نديرو؟ دونك ندير هكا، دونك نديرو دو بوان مي في الاول خاصنا يعني باش ما ننساوش خاصنا اوبليغاتوارمون افيشي داك يعني هاش اور هنايا زائد يعني كونكاتيناسيون. الوغ هنايا شنو غادي تجيني مينيت. دونك ام هنا كونكاتيناسيون مثلا مع داك دو بوان، الوغ كونكاتيناسيون معايش مع لي سيكوند هما اللي مازالين. سي بون. دونك نديرو اونجستري ونعاودو نديرو واحد لا فيريفيكاسيون فاش في السكريبت ديالنا ونشوفوه واش مقاد كوم الفو. دونك درنا دونك نوبلي با اون لود يعني هاد ليفينمون اون لود علاش؟ باش في لو طون اللي ندير فيه ديماراج ديال لاباج ديالي اول حاجه بغيت نشوفها هو داك التايمين او بيان داك الاورز اللي هما طلبوها مني تكون خدامه. دونك اون لود شيك تايم. حطينا السكريبت ديالنا درنا الديكلاراسيون ديال دي فاريابل. دونك قلنا زد كتساوي document get element by id سي بون. درنا دوطخو ديكلاراسيون دو فاريابل THMS. درنا واحد لا فونكسيون اللي سميتها check time. دونك درنا الانيسياليزاسيون ديال كل فاريابل وقلنا المتغير تي هو عبارة على واحد الاوبجيكت في لو طون اللي تشوف عندك نيو عارف بان داك الفاريابل هو عبارة على ايش؟ على واحد الاوبجيكت. وقلنا ديت هي عبارة على ايش؟ على واحد لا كلاس. هذيك لا كلاس حنا الا مشينا ليها تو سامبلومون غادي نلقاو فيها دي سكريبت. هادوك لي سكريبت طبعا هما عبارة على ايش؟ على دي فونكسيون او بيان دي ميثود. بحال دابا كنلقى عندي ميثود سميتها get hours، ميثود سميتها get minutes، ميثود سميتها get second اكسيتيرا. دونك من بعد درت لينيسياليزاسيون ديال هاش. قلنا بان هاش كتساوي تي بوان get hours كيف بحال اللي كنقولو غادي تاخد ليا او بيان غادي تقول لي شحال هي الساعه ديال هاد المومون اللي انا فيها. منين غادي تعرفها؟ غادي تعرفها عن طريق هذيك لا كلاس اللي سميتها ديت. واللي ملاحظ هو ان الت ديالي يعني لو طون اللي درت فيها لينيسياليزاسيون ديالها قلت له هنايا ديت كيف بحال اللي كنقول له لا كلاس ديالي اللي سميتها ديت هي اللي غادي تسترجع لي منها لا فالور ديال اش الساعه صافي. من بعد درت لينيسياليزاسيون ديال الفاريابل ان كنا كيمثل لينا مينيت. دونك درنا تي بوان جيت مينيت. من بعد درنا لي سكوند ديالنا وهما طلبوا منا اننا نافيشيو الريزولتا ديالنا فين؟ في واحد لا زون دو تكست. يعني دابا خاصني نرجع ندير اكتواليزي ونشوف هادشي واش خدام. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا لو طون اللي درنا فيه اكتواليزي لاباج ديالنا لقينا بان السكريبت ديالنا خدام كوم الفو. يعني راه هو افيشي ليا الساعه ديال هاد المومون تيقول لي دابا راها 8 ونص يعني 8 يعني 20 يعني 8 و31 دقيقه و29 سكوند. دونك ديروا اكتواليزي غادي نلقاو بان 29 سكوند مبقات 29 سكوند ولات 49 اكتواليزي مبقاتش 49 ولات 56 اكسيتيرا. دونك شنو غادي ندير؟ خاصني انا نشوف بعيني داك 56 او بيان داك لا دوري ديال السكوند كتزاد يعني 1 2 3 13 14 56 57 58 اكسيتيرا كيف حال الساعات كاملين. يعني شنو خاصني نعتمد؟ خاصني نعتمد على شي ايفينمون اللي كيمثل ليا التايمين. يعني سوا نعتمد على ياش على ليفينمون او بيان لا ميثود او بيان ستيتمنت set time out ولا set interval. دونك انا مثلا نجي نعتمد على set time out. دونك نقول له هنايا set
تايم. نوبلي با ان التايم ديالنا هاد المره ما خاصناش نطيحو في نفس الخطا، يعني نكتبوها مينيسكول. نقولوا له هنا السميه ديال لا فونكسيون اللي هي شيك تايم بحال هكا، نديرو واحد الفيرغول ونقولوا له هنايا طبعا 1 سكوند، باش هو اشاك فوا شنو تيدير تيافيشي لك سكوند وحده. الا قلتي له جوج غيمشي لك بالجوج، قلتي له ثلاثه غادي يمشي بثلاثه. حنا خاصنا نقولوا له جوستومون سكوند وحده باش اشاك فوا كيقول لك واحد جوج ثلاثه اكسيتيرا. دونك دابا نديرو اونجستري ونشوفو هادشي هذا واش خدام. دونك فوالا، دونك نرجعو اكتواليزي. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا راه هنايا الساعة ديالي ولات يعني كتبان كيف بحال ساعة يعني. دونك هذا هو لا زون دو تاكست ديالنا، عندنا فيه واحد الساعة، يعني الساعة ديال هاد المومون هادي هي 8 و 33 دقيقة، والعدد ديال لي سكوند هانتوما كيما كتلاحظوا كتوقع واحد لانكريمونطاسيون باغ ان، يعني اشاك فوا تيقول لي دابا 47 48 49 50 اكسيتيرا. وانما كاينه هنايا واحد الملاحظة، هانتوما لاحظوا معايا 58 59 هوب مباشرة افيشي ليا زيرو واحد جوج ثلاثة. لا، هنا خاصو افيشي ليا 20 و34 و0 0، 20 34 0 1 0 جوج 0 3 حتى يوصل ل10 ويقول لي 11 12 اكسيتيرا. يكون متفقين معايا؟ يعني الساعة ديالي نورمالمون خاصها باش تكون كوم الفو شنو يدير يافيشي ليا 01 02، ماشي افيشي ليا واحد باش نعرفو انا واحد ولا 10 ولا 1000 ولا شي حاجة. يعني خاصو يقول لك 01 02 03 04 5 6 7 8 09 جوسكا 10 ويكمل عادي جدا 11 12 اكسيتيرا. دونك هانتوما لاحظوا معايا شنو غادي ندير. دونك غادي نجي لهنا نقول له اف، يعني كونديسيون ديالي اف، يعني كتبقى تبقى واحد الحاجه اللي بلوز امبورطون بزاف. دونك اف اس اللي كتمثل ليا لي سكوند اصغر من شنو؟ اصغر من 10. اصغر من 10 ها شنو غادي تافيشي لي؟ يعني الا كانت صغر من 10 هذه هي الحاجه اللي انا بغيتك تافيشي لي. غادي تقول لي بان اس، قلنا اس راه متغير اللي حنا حطينا فيه القيمه ديال السكوند. شنو كتساوي؟ كتساوي زيرو بالاضافه لداك لا دوغي ديالك اللي هي اس. يعني هادشي هذا اللي خصو يافيشي لينا. دونك شنو درت؟ حطيت جوستومون واحد الكونديسيون، يعني قلت له في حالة ما الا كانوا لي سكوند قل من 10. حنا عارفين لي سكوند ديالاش ديال واحد الدقيقه كيساوي 60 سكوند. يعني غادي يقول لي مثلا 58 59 سا مارش، يعني 58 و 59 ولا 11 ولا شنو ما كان، كتبقى واحد القيمه اللي كبر من 10 ماشي صغر من 10. على داكشي انا جيت هنا حطيت جوستومون كونديسيون اللي يكون صغر من 10. قلت له في حاله ما الا كانت لا فالور ديال لي سكوند ديالي مالها قل من 10، يعني ملي كنقولوا شي حاجه قل من 10 يعني 0 1 2 3 حتى ل 9، يعني كتبقى واحد لا فالور اللي قل من 10. ها شنو غادي دير؟ غادي تافيشي ليا 0 وحدها داك لا فالور، انا غادي تقول لي 0 1 0 2 0 3 اكسيتيرا. دونك دابا رجع غير لاباج ديالي، وطبعا خاصني ندير اكتواليزي ونشوف هادشي هذا واش خدام. دونك دابا خاصنا نتسناو جوسكا 59 ونشوفو واش غادي تافيشا فريمون 00 01 02 اكسيتيرا. دونك خاصنا نتسناو هاد 20 ثانية اللي بقات ونشوفو واش فريمون السكريبت اللي صوبناه خدام ولا ماشي خدام. وجيسبر انكم تكونوا متفقين معايا في هاد الحاجة اللي درنا. دونك نشوفو دابا 58 59 هوب فوالا 00 02 01 3 4 اكسيتيرا. يعني هذا هو ليسونسيال، ماشي يقول لي 8 9 لا، ها 10 ها 11 فوالا. هانتوما كيما كتلاحظوا دابا يعني صوبنا واحد الساعة اللي كوم الفو، ساعة اللي بروفيسيونيل. يعني الساعات كاملين اللي كنلقاوهم بهاد الطريقة هادي، تيقول لك شحال في الساعة، من بعد تيقول لك الثواني، عفوا لي مينوت، ومن بعد تيقول لك الثواني. وانما في الثواني اش يقول لك بحال دابا 00 01 02 3 4 5 6 7 8 0 9 10 11. يعني الساعه ديالنا راها خدامه كوم الفو.
اجي عاوتاني نشوفو واش فريمون خدامة ولا قبيلاتي كانت خدمات لينا غير باغازار. دونك نتسناو عاوتاني على ما يوصل لوكا ديال الواحد. 51 52 3 4 5 6 7 8 و9 هوب هانتوما كما كتلاحظوا 00 03 04 05 يعني السكريبت ديالنا ها هو داك خدام كوم يلفو. سي بون. Alors, اجي نشوفو دابا لينونسي ديال ليكزارسيس سويفون. دونك ليكزارسيس 10. Donc, on veut cette fois si dérouler l'affichage d'heure système sur une partie du document quelconque. Ça marche. Pour cela, nous allons définir une portion du document à l'aide de la balise div tout en lui attribuant un identificateur. Donc div ID. يعني ID قلنا هو عبارة على ايش؟ على واحد لا باليز اللي كتعني identificateur. يعني كتبقى واحد ليدونتيفيكاتور. كنا ديجا شحنا قلنا اي دي راه كيف بحال داك لاتريبيو سميتها كلاس كتلعب الدور ديالها دير واحد ليدونتيتي واحد ليدونتيفيكاتور. بحال دابا الا كانوا عندي انا مثلا جوج ديال لي غارسون فطبعا القاسم المشترك بيناتهم هو انهم تيبقاو دي غارسون عندهم هاد المسمى ديال غارسون. وانما الغارسون الاول سميتو امين اما الغارسون الثاني سميتو انور. يعني هنا كاين اختلاف. وكذلك ومثال كانوا عندي جوج ديال لي ديفيزيون شنو هما هو عباره على ايش على ديفيزيون. وانما الديفيزيون الاولى ليدونتيتي او بيان ليدونتيفيكاتور ديالها راه هو ديف 1. اما الديفيزيون الثانيه ليدونتيفيكاتور او بيان ليدونتيتي ديالها هي ديف 2. يعني كاين واحد الفرق. سي بون. دونك حنا غادي نعتمدو هاد المره هادي على ايش على واحد ديفيزيون. هما بسطوا لينا الامور قالك خاصك اوبليغاتوارمون تعطيها واحد الاي دي يعني بحال اللي كيعطيك دي سوليسيون. حنا ديجا عارفين بان الديفيزيون ديالنا الا كنا نخدمو بها راه خاصنا اوبليغاتوارمون نعطيوها واحد الكلاس ولا واحد الاي دي. حنا دابا كنتريتيو هاد الحالات جوستومون عن طريق ايدونتيفيكاتور يعني اي دي. ممكن نتريتيو الحالات ديالنا عن طريق كلاس. وشنو غادي دير فعاد ما غادي تقول له get elements by id ما تقولوش هاد المره اي دي. الا كنتي اعتمدتي على كلاس راه ما يمكنلكش تقول له get element by id. حنا ما اعتمدناش على اي دي اعتمدنا على كلاس. يعني تقول له get element by class name by class name. هذه في حاله ما كنا غادي نعتمدوا عليش على كلاس. يعني ما غاديش نقولوا له by id وانما نقولوا by class name. ça marche. لما نشوفوا هادشي ان شاء الله اون ديتاي. مي دابا ليسونسيال حنا مازالين في دي نوسيون دو باز. يعني عاد كنعرفوا كل ايفينمون شنو هي لا فونكسيون برينسيبال ديالو. و ميم طون كنعرفوا شنو نقدروا نديروا بهاد لو لونغاج دو بروغراماسيون وطبعا فاش كيتحتاج اكسيتيرا. دونك نرجعو نشوفو. دونك قالك on accédera ensuite à ces zones par l'intermédiaire d'une instruction suivante. ça marche. دونك هما جوستومون عطاونا شنو عطاونا واحد لانستركسيون واحد التعليمه اللي حنا خاصنا نعتمدوا عليها باش شنو باش نوصلوا للريزولتا اللي هما تيقلبوا عليها. يعني دابا في ليكزارسيس 10 غادي يبقى كيف حالو كيف حال ليكزارسيس 9. وانما لا ديفيرونس اللي كاين هو اننا لافيشاج ديال الريزولتا ما غاديش تكون افيشي في جون دو تكست. غادي تكون افيشي فاش في ديفيزيون. يعني شنو غادي ندير غنبدل لا زون دو تكست ديالي هنايا باش بلا باليز ديف. دونك ديف نحيدو طبعا هاد التيب ديالها غادي نقولو هنا اي دي نخليو جوستومون دي ان مثلا ديفيزيون الاولى. وشنو خاصني ندير هنايا سلاش ديف. اشوفو نوبليي با اننا في لو طون اللي كنا شرحنا فيه جوستومون لا ستركتور يعني شرحنا فيه الدوكيومون اتش تي ام ال قلنا كاينين دي باليز اللي كونتين واحد الكونتوني اللي هما داك لابوليز اللي كتكون عندهم واحد ديبي وواحد لا. يعني هنا راه ممكن نكتب كونتوني سا مارش. وانما انا غادي نخلي الكونتوني ديالي فيد بحال اللي كاتب كونتوني بحال اللي ما كاتبوش. الا كتبت كونتوني غادي يبان لي في النافيغاتور ديالي ما كتبتوش ما غاديش يبان. سي بون انا غادي نخليها فيد. الوغ شنو غادي ندير غنجي نبدل هنايا السي بدي get element by id ça marche. دونك طبعا غادي نخلي نفس السكريبت ديالي. وانما دابا الاختلاف اللي غادي يكون هنايا. يعني هاد المره هادي ما غاديش نقول له زد point value غنقول له inner html. انا نقول لكم شنو كنقصدو ب inner html. ça marche. دونك enregistrer نشوفو هادشي هذا واش خدام.
دونك جا اكtualiser سي بون. هانتوما كيما كتلاحظوا ما بقيتش مافيشي الريزولتا ديالي او بيان الساعه ديالي في واحد لا زون دو تكست، وليت انا مافيشيها جوستومون في واحد ديفيزيون. يعني وليت مافيشي الريزولتا ديالي فاش في واحد ديفيزيون. غير الاضافه الجديده اللي كانت هي داك inner html. راه inner html كيف بحال اللي كتقول له غومبلاسي. شنو غادي غومبلاسي؟ غادي غومبلاسي الكونتوني ديال ديفيزيون. انا الكونتوني ديال ديفيزيون ما كتبتش فيه حتى شي حاجه. يعني شنو بغيتو يدير؟ بغيتو يغومبلاسي هذاك لو كونتوني اللي عندي انا في الديفيزيون باش بهاد لو كونتوني هذا اللي انا عطيتو يافيشي. سي بون مفهومه؟ يعني inner html كيف بحال اللي كنقول له بغيتك تغومبلاسي ليا، يعني تافيشي ليا في بلاصه هذاك الكونتوني اللي كاين في الديفيزيون، هاد الكونتوني هذا. يعني inner html كتعني غومبلاسي، يعني غومبلاسي ليا داكشي اللي كاين في الديف باش بهاد الساعه هادي. سي بون. مي الا مشينا باغ اكزومبل لينونسي ديال ليكزارسيس غنلقاو هما دايرين document get element by id. هنا غادي تحط الاي دي ديالكم عطاو هنايا. المهم هنا عطايا هما عطاو هنا هاد الاي دي، يعني نورمالمون هاد الاي دي الا كوبينا خاصنا نحطوه هنا، مي معليش يعني هما عطاو واحد الاي دي واحد ايدونتيفيكاتور. ومن بعد دارو بوان ان اتش ام ال. الا جات انا شنو سميتو السكريبت ديالي شنو غنلقى سيدي زد بوان ان اتش ام ال. دونك شنو هادشي هذا؟ هما دارو لنا document get element by id بوان ان اتش ام ال، وانا داير زد بوان ان اتش ام ال. يعني شنو هادشي هذا؟ يعني انا بغيت شي واحد يجاوبني هادشي هذا اللي درناه واش منطقي ولا ماشي منطقي. وحاجه واحده اخرى، واش هادشي هذا اللي درناه وصلنا للريزولتا اللي حنا كنقلبوا عليه ولا ما وصلناش؟ فعلا وصلنا للريزولتا اللي حنا كنقلبوا عليه، يعني هادشي هذا درناه صحيح. غير انا شنو درت؟ مشيت درت الديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل. شنو سميتو؟ سميتو زد. هذاك الفاريابل ديالي هو اللي في الانيسياليزاسيون ديالو عطيتو هذيك لانستركسيون او بيان هذيك لا فالور ديال document get element by id. يعني انا لما كنت باغي انيسياليزي واحد الفاريابل او بيان ديكلاري واحد الفاريابل ونعطي هاد لا فالور، حيد عليا انا زاد من هنا بقات صالحه ليا. حيد زاد من هنا حطها هنايا، حطها هنايا ودير اونجستري ورجع للنافيغاتور ديالك ودير اكtualiser. دونك ها انا تندير اكtualiser فوالا. ها انا اشاك فوا تندير اكtualiser. دونك شنو تلقى؟ تلقى بان الساعه ديالي مازال خدامه سوا بداك الطريقه اللي درت ولا بهاد الطريقه هادي. يعني الاختلاف فين كاين؟ كاين جوستومون في الفاريابل. من قبل شديت هذيك لانستركسيون او بيان هذيك لا فالور ديال document get element by id وحطيتها في واحد المتغير في واحد الفاريابل اللي سميتو انا زاد ياك. اما دابا ما حطيتش فاريابل، حطيت مباشره document get element by id. يعني في لو طون اللي تشوفوني فيه كنديكلاري واحد الفاريابل غير باش مش يعني غير باش انا شخصيا نسهل عليا باش حتى نشوف الحاجه نفهمها. ماشي كيما كتلاحظوا راه هاد الانستركسيون تبارك الله الحجم ديالها طويل. document get elements by id. الاي ديالي هو او بيان ليدونتيفيكاتور ديالي هو دي ان بوان ان اتش تي ام ال هاش بلس كونكاتيناسيون مع شي حاجه ام كونكاتيناسيون اكسيتيرا. دونك درت جوستومون ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل وحطيت فيه هذيك لا فالور document get element by id. ومن بعد شنو درت؟ جيت حطيت جوستومون فاريابل ديالي زد اللي هو هذا. هاد زد هادي اللي جينا غومبلاسيوها هي اللي غتولي لنا document get element by id. سي بون. من بعد قلنا له لانستركسيون اللي هي inner html كيف بحال اللي كنقول له غومبلاسي ليا شنو؟ غومبلاسي ليا داك الكونتوني اللي عندي في الديفيزيون ديالي اللي ليدونتيفيكاتور ديالها دي ان باش بهاد الكونتوني اللي نتا قدمتيه ليها. سي بون. دونك جيسبر اننا نكونو فهمنا لينونسي ديال هاد ليكزارسيس هذا.